بالحلقة الأخيرة. يلا يا صبايا الحقوني. وين رايحين؟ ما دخلكم. الحمام على الحمام. حبيبي يا محروس شو معطوب. يعني يلا يا دنيا. بضاعة مستعملة هويا ولا واحد بيستلموكم. شوفوا هويا الصور معكم ايش عم تسووا؟ بعد الظهر بنتحرك من هون على الجزيرة، وقبل الغروب بتوصل المركب بتاخذكم. دنيا الجزء الثاني بالحلقة الأخيرة اليوم 5 المساء على الجديد.